معدل على الكلمه، قال لعد ما اجي. معدله، تخيل يعني الزبالة اللي واصلينها. نريد نحضر ال live، خلينا نحضر لطيتي. اوف، حار الجهاز خرب. ها هيك شنو هذا؟ يوسف نعال وما ادري شنو الاطيسي او شيء 20. كان شيء قالت بيهم يعني وين يردون يوصلون صورتي نشرتها بحسابك. انا ادري ومثل قال فضيحه، ولا يرادون مؤمن وطني. يابا هو ابو تشيتشو لو بخير هسه ما تارك اللايفات لان رافعين عليه دعوه، وانا صراحة اشتكي عليه هو هم، وموجود الفيديو كله مسجل. انت شنو قاعد نفبرك لك محادثات وقاطن بوجهها؟ مو عيب عليها؟ يعني اذا انت اختك احنا مو كنا مثلها. هذا انا بخير ما صرت شو اسمه اجدي. اي والله قاعد تجدي من هذا من هذا. وقاعد عود يسوي نفسه كوميدي وينصب وما اعرف شنو. لا هو يحكي على صافي ويحكي على شو اسمه، هذول مو صعدوا باللطلطه بالحكي على البنات، انت حتى إيه. على بنيه يعني انت تقول لا ما يصير هذا انه يصير انت تحكي به، اذا انت هيك شريف استر، اذا ادري. يعني انت زبالة وقاعد تحكي، والله ما ادري وين يردون يوصلون. يحكي على صافي ويحكي على غيره ويحكي على ما ادري منو، يريد يطش الشيشة صافي. إيه. يوم يجي منه يرد منه يريد يطش، ما ادري انا وين عن المحتوى الهابط يضربون علي، وانا كلهم دزيتين وكلهم اصلا انا راويت للقاضي، طبقت له هيجي فلاش للقاضي وراويت اياه انه هذا الفيديو مفبرك، ورجعوا الامن الوطني من الفيديو ذكاء اصطناعي، ورجعوا يلا ضافوه بالدعوة، وهسه الدعوة إيه. الامن الوطني وراح اتصل بال شو اسمه لان الفيدرالي، وهم رجع هم عطوا عليهم دعوه، عطوا مسكيت ما ادري شنو. قلت له هذا المشتكي يقول لا لا مو، قلت له عن غير فيديوهات انت مسكر عنهم الصور. ها وشنو الفيديو الثاني؟ اكو ولد كاتب لي انت اهلك بعدهم بكربلاء؟ كاتبت له اي، قال لعد انت باربيل؟ قلت له لا. قال ايش معدل بالكلمة؟ معدلها مبينة edit مكتوب فوقها، لعد ما اجي. يعني انت اليوم تاخذين هاي الامن الوطني ما راح يعرفون هذا.